السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محبي الأثاث أينما كنتم، أثاثيقا يحييكم. وكالعادة رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازة. اليوم بإذن الله دخلنا صالون جديد بزاف خوتنا، يعني le salon هذا راهو parmi les nouveaux salons اللي دخلوا المحل أثاثيقا، يعني les salons تاع 2022 خوتنا. صالون بزاف شباب فيه 7 places، deux banquettes تاع une place كيما راكم تشوفوا خوتنا بزاف شابين، و une banquette تاع 3 places، une banquette تاع deux places اللي بزاف شابه ومتحوفه. خوتنا نبداو بالعناصر الاساسية تاع هذا الصالون. عندكم القماش، القماش خوتنا راهو anti-tache، يعني tache اي بقعة غير ب lingette وتتنحى. عندكم الحاجة الثانية هي ال matelas D 30. هاد le salon خوتنا ال matelas تاعو D 30، يعني الكثافة 30 خوتنا. الحاجة الثالثة والمهمه هي la finition خوتنا. هاد le salon راهو bien fini، خدمة تاعو بزاف شابه كيما راكم تشوفوا، يعني خدمة ما شاء الله كما يقول خونا عبد الرزاق، اقل ما يقال عليها انها جميلة وجميلة جدا. الحاجة الرابعة، le salon تاعكم راهو مرفود على الارض خوتنا، راكم تشوفوا راهو مرفود على الارض، يعني بواحد شحال هنا، واحد 5 ولا 6 سنتيمتر، يساعد هذوك النساء اللي حبوا يسيقوا تحت le salon تاعهم. وحاجه واحدة اخرى خوتنا، les pieds تاع le salon راهم كامل en bois hêtre خوتنا كيما راكم تشوفوا. شوفوا la finition هنا في la face، شوفوا la finition هنا خوتنا، شوفوا الخياطة، يعني الخياطة راهي يعني منسجمه تماما مع la couleur تاع le salon، وراهي خوتنا bien finie، ما تلقاوش هذاك le défaut تاع الخيط خارج ولا شيء من ذلك القبيل. يعني la finition هي شيء مهم هنا بمحل اثاث ثقة. هذا الصالون خوتنا واسمه Queen، le salon Queen خوتنا بزاف شبابه، خدمة تاعو ما شاء الله، خدمة الله يبارك. هذا le salon خوتنا ترقبوه في عده الوان، ترقبوه في عدة الوان خوتنا. صالون هايل، يعني parmi les meilleurs salons اللي راهم يدخلونا هنا في محلات الثقة، يعني les salons تاع 2022، خدمة ما شاء الله. قماش كما قلت لكم anti-tache، ال matelas في ال D 30 الكثافة 30، les pieds كما قلنا في ال bois hêtre، الخدمة ما شاء الله. ونشكروا خونا فراس اللي يخدم لنا في هذا التحف الفنية. هذا le salon راه ينتمي الى العائلة الملكية. le salon يدير 21 مليون و800، 21 مليون 800 بالنقل والتركيب مجانا عبر كامل ربوع الوطن. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، يتصل بينا عبر الارقام اللي ظاهره في الشاشة خوتنا. وشوفوا شوفوا la finition في ال derrière خوتنا، شوفوا la finition في l'arrière خوتنا، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك. الثقة هذه هي دائما تعودنا بالجديد خوتنا. le salon يدير 21 مليون 800 بالنقل مجانا عبر كامل ربوع الوطن. اللي حاب يحجز يتصل بينا والسلام.